وأيضا نعتقد اعتقادا جازما بأنه الخاتم، فمحمد صلى الله عليه وسلم نؤمن به نبيا رسولا حبيبا خليلا سيدا خاتما. هذه شنو خاتما؟ هذه يا عبد الله في غاية الأهمية في باب الاعتقاد. بنفهم معنى عقيدة ختم النبوة. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وخاتم النبيين، ليه ما قال وخاتم المرسلين؟ الرسل أعظم من الأنبياء، خاتم المرسلين أبلغ لغة وأعظم منزلة لأن الرسالة أعظم من النبوة. لا، خاتم النبيين، خاتم. لذلك ما جاء نص في القرآن وفي السنة وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم في السنة كثيرة جدا في الختم، كلها تنص على أنه خاتم الأنبياء وخاتم النبيين. في علة يا شيخ، لأن ختم الرسالة لا يلزم منها ختم النبوة، بينما ختم النبوة يلزم منها ختم الرسالة. عقيدة ختم النبوة صيانة عظيمة جدا للبدعة. والله لو أن أهل الإسلام اعتقدوا هذه العقيدة، شنو العقيدة؟ عقيدة ختم النبوة، ما تبقى بدعة على وجه الأرض يا عبد الله. شوفوا الصيانة كيف. لذلك شوف القرآن قال وخاتم النبيين، تقطع دابر الابتداع والإحداث في دين الله جل وعلا. ما معنى ختم النبوة؟ ختم النبوة يعني لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا وحي بعده. ما في وحي، ما في جبريل، خلاص انتهى. لكن الناس ما تفهم ختم النبوة ولا تريد أن تفهم، وهذا الكلام قالوه سلفنا من زمان. محمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين، فلا نبي بعده لا رسول بعده لا وحي، يعني انقطاع جبريل. والله الصحابة كانوا يبكون من ذلك الزمان أنه جبريل عاد انقطع عن الدنيا، خلاص انتهت المهمة، مهمة جبريل في الدنيا انتهت. لا وحي لا نبي لا رسول لا وحي، لا تغيير لشريعته عليه الصلاة والسلام أبدا. اللي شرعها محمد ستبقى إلى قيام الساعة يا عبد الله. ما في قوة في الأرض تغير شريعة كرامة لمحمد. أعظم تكريم لمحمد عقيدة خاتم النبوة، لا تغيير لشرعه ولا تغيير لأصل من أصوله. يعني لا الشريعة بالكل تتغير مثل شريعة موسى وشريعة عيسى، ولا أيضا تغيير جزئي ما في. ولا يسع أحد أن يخرج على شريعته كائنا من كان. إيش الدليل على هذا؟ الدليل على هذا عيسى إذا جاء سيحكم بشريعة محمد صلى الله عليه وسلم، مع أن عيسى نبي، عيسى رسول، عيسى من أولي العزم، ومع ذلك إذا جاء راح يكون تابع لمحمد. إذا كان عيسى يتبع محمد، من ذا الذي يسعه أن يخرج على شريعة محمد؟ ما في خروج ولا في مسألة من المسائل.